تختلف أسماء حلويات العيد المغربية حسب المنطقة والتقاليد، ولكن من بين الحلويات الشهيرة في المغرب الغريبة، وهي حلوى مكونة من جوز الهند والسكر والبيض وتزين بحبيبات اللوز. الشباكية، وهي حلوى رقيقة مصنوعة من عجينة الورق محشوة باللوز ومرشوشة بالسكر البودرة. المعمول، وهي حلوى على شكل عجينة محشوة بالتمر ومغطاة بالسمن الذائب والسكر البودرة. البغرير، وهي حلوى مشهورة في شمال المغرب وهي على شكل فطائر صغيرة محشوة باللوز والعسل. الكعب الغزالي، وهي حلوى رقيقة وطويلة بشكل أنبوبي محشوة باللوز وتزين بالسكر البودرة. الزلابية، وهي حلوى مصنوعة من عجينة الورق محشوة باللوز ومغموسة بالعسل. المسمن، وهي حلوى مصنوعة من عجينة الورق محشوة باللوز والسكر والزبدة وتزين بحبيبات اللوز. الكريع، وهي حلوى شبيهة بالمسمن ولكنها تحتوي على الفستق الحلبي بدلا من اللوز. وهناك العديد من الحلويات الأخرى المشهورة في المغرب، وتختلف باسمها ومكوناتها وطريقة تحضيرها حسب المنطقة.